السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي طلاب الصف 11. موضوع درسنا اليوم هو الازدواج. أهداف الدرس. يتوقع من الطالب في نهاية الدرس أن يكون قادرا على أن: أولا، يعرف الازدواج تعريفا دقيقا. ثانيا، يستخدم العلاقة الرياضية الخاصة بحساب الازدواج في حل مسائل متنوعة. ثالثا، يوضح عزوم حركة عضلات الذراع بتجارب عملية. بداية، تمهيد. لو أن هناك قوتان متساويتان في المقدار، كل منهما مقدارها F، على طرفي ساق تدور حول محور في منتصفها، صف ماذا يحدث للساق في الحالات التالية. الحالة الأولى وهي الحالة A، ستبقى الساق متزنة، حيث أن العزم الناتج من إحدى القوتين عكس اتجاه حركة عقارب الساعة، أي عزما موجبا، ومن الأخرى في اتجاه عقارب الساعة، ويكون عزما سالبا، فتكون محصلة العزوم مجموعها يساوي 0 بجمع العزمين. وفي الحالة الأخرى B، ستدور الساق عكس اتجاه حركة عقارب الساعة، حيث تولد القوتان عزمان في نفس الاتجاه عكس اتجاه حركة عقارب الساعة، فهو عزمين موجبين، فتكون محصلة العزوم بجمع العزمين. ما يحدث في الحالة B يسمى ازدواجا، وهو موضوع درسنا اليوم. فالازدواج بناء على ما تم خلال الشرائح السابقة، نريد أن نحسب محصلة العزوم في الحالة B إذا علمت أن طول الساق يساوي D. هاتان هما القوتان: ذراع القوة نص دي، ذراع القوة الأخرى أيضا نصف دي. وبالتالي لحساب عزم القوة الأولى، وهو عكس اتجاه حركة عقارب الساعة، فهو عزما موجبا بضرب حاصل ضرب القوة في ذراعها، وهي المسافة العمودية بعدا عن محور الدوران. ونحسب عزم القوة الثانية عكس أيضا اتجاه عقارب الساعة هكذا، فتصبح محصلة العزوم جمع العزمين تاو نت بتساوي تاو 1 زائد تاو 2. نعوض، نأخذ F كعامل مشترك، فيكون محصلة العزوم يساوي حاصل ضرب القوة في المسافة العمودية بين القوتين. محصلة العزوم في هذه الحالة تسمى الازدواج، وهي تسبب دوران الساق في اتجاه عكس عقارب الساعة، فهو عزما موجبا. أبناء الطلاب، مقود السيارة تؤثر فيه قوتان متساويتان في المقدار ومتعاكستان في الاتجاه، وهذا بالطبع يؤدي إلى دوران مقود السيارة، وهو ما يسمى بالازدواج. فيصبح عزم ازدواج الدوران يساوي حاصل ضرب إحدى القوتين في البعد العمودي بينهما، تاو قبل. بيساوي حاصل ضرب إحدى القوتين ضرب المسافة العمودية بين القوتين دي. عزم الازدواج هذا يكون ثابتا بغض النظر عن موقع محور الدوران. فيمكن تعريف عزم الازدواج بأنه العزم الناتج عن تأثير قوتين متساويتين مقدارا ومتعاكستين اتجاها ومتوازيتين على جسم فتسبب دورانه. إذن أبناء الطلاب، ليتحقق مفهوم الازدواج
لابد أن تكون القوتان متساويتان متعاكستان متوازيتان وتسبب دوران الجسم. ويصبح وحدة قياس العزم هي وحدة قياس قوة في وحدة قياس مسافة نيوتن ضرب المتر. افتح معي أبناء الطلاب الكتاب صفحة 35 لحل المثال التوضيحي رقم 10، حيث تطبق قوة مقدارها 100 نيوتن على عجلة قطرها 0.25 متر، ونريد أن نحسب قوة رد الفعل R التي تمنع العجلة من الحركة والعزم الناتج عن القوة لتحقيق دوران العجلة. فنبدأ برسم مخطط الجسم، ولدينا المعطيات ونريد حساب العزم وحساب قوة رد الفعل. لاحظوا أبنائي مخطط الجسم، ولحساب قيمة العزم تاو وهو حاصل ضرب القوة في ذراعها وهي المسافة العمودية بعدا عن محور الدوران، والزاوية هنا عمودية بالتعويض عن قيمة F ب100 وR ب0.125 من ألف، والزاوية عمودية ساين 90، فيكون الناتج 12.5 نيوتن ضرب المتر. ولحساب قوة رد الفعل R والقوة هنا متزنة، فإن قوة رد الفعل تساوي القوة المطبقة F مقدارا ولكنها مضادة لها أو تعاكسها في الاتجاه. وبتحليل مركبة القوة للقوة F في اتجاه محور Y وفي اتجاه محور X، فتكون القوة F 50 نيوتن في اتجاه محور X وسالب 86.7 نيوتن في اتجاه محور Y. وحيث أن قوة رد الفعل R مساوية لها في المقدار ومعاكسة لها في الاتجاه، فتكون R بتساوي سالب 50 نيوتن وموجب 86.7 نيوتن. لدينا الآن أبناء الطلاب نشاط عملي عن العزوم والعضلات. لاحظوا كيف تشرح العزوم حركة عضلات الذراع، وهذا سؤال للاستقصاء. والمطلوب رافعة، خيط، كتل، مقياس للقوة، ميزان. نبدأ بداية أبناء الطلاب بأنواع الروافع، حيث هناك روافع النوع الأول حيث يكون محور الارتكاز بين القوة والمقاومة، وهناك أبناء الطلاب روافع النوع الثاني حيث تكون المقاومة بين القوة ومحور الارتكاز، وهناك روافع النوع الثالث حيث تكون القوة بين المقاومة ومحور الارتكاز. لاحظوا أبناء الطلاب النشاط العملي صفحة 36 في الكتاب المدرسي. ما نوع الرافعة المماثلة للذراع؟ لاحظوا الشكل أن الذراع تمثل رافعة. نريد أن نتعلم ما نوع الرافعة. هذا هو الكوع وهو ما يمثل محور الارتكاز، ويوجد ثقل في يد الذراع تمثل قوة المقاومة، والمسافة بينها وبين المحور يمثل ذراع المقاومة وهو المسافة العمودية بعدا عن المحور. العضلة ذات الرأسين تمثل قوة الشد، وهذه تمثل ذراعها بعدا عن المحور، فيصبح محور الارتكاز وهذه هي المقاومة وبينهما القوة، وهذا كل من ذراع القوة وذراع المقاومة، فهي تمثل رافعة من النوع الثالث. لحساب القوة التي تطبقها العضلة ذات الرأسين عندما تحمل اليد كتلة مقدارها 5 كيلوغرام، نستخدم أولا المسطرة لقياس المسافة بين الكوع وهو المحور والعضلة ذات الرأسين اللي هي دي آي يساوي 0.5 متر، والمسافة بين الكوع وهو المحور وأصابع اليد اللي هي دي أو أو دي زيرو يساوي 0.28 متر. وبعملية بسيطة لحساب وزن الكتلة بضرب
مقدار الكتلة 5 في عجلة الجاذبية الأرضية 9.8، يكون وزن المقاومة 49 نيوتن. لاحظوا أبنائي أن المقاومة هو وزن الكتلة، وذراع المقاومة وهو المسافة العمودية بعدا عن المحور، فيصبح العزم حاصل ضرب القوة في ذراعها وهي المسافة العمودية، فيكون الناتج 13.72 ووحدة القياس نيوتن ضرب المتر. وحيث أن يوجد الاتزان فعزم القوة هو يساوي نفس عزم المقاومة، والمسافة العمودية عن المحور فنستطيع أبنائي بقسمة العزم على هذه المسافة نحصل على قيمة القوة FI، وهي القوة التي تطبقها العضلة ذات الرأسين. نلاحظ أبناء الطلاب أن هذه القوة التي تطبقها العضلة ذات الرأسين لحمل الكتلة ذات المقدار 5 كيلوغرام تعادل ثلث وزن الجسم. أسئلة وتدريبات. سؤال أبناء الطلاب: احسب مقدار عزم الازدواج الناتج عن قوتين قيمة كل منهما 100 نيوتن وتؤثر على وجهين متقابلين لمتوازي مستطيلات كما بالشكل. لاحظوا أبنائي لحساب عزم الازدواج تاو قبل يساوي حاصل ضرب إحدى القوتين في المسافة العمودية بينهما. لدينا القوة F لكن لا يوجد لدينا المسافة العمودية بين القوتين، فيمكن حسابها كما يلي. لحساب هذا البعد العمودي بين القوتين لاحظوا أبنائي هذه هي D وهي المسافة العمودية. أصبح هناك مثلث قائم الزاوية. بتحديد الزوايا نستطيع أن نقول أبناء الطلاب أن كوزين الزاوية 30 يساوي المجاور وهو D على الوتر وهو L. بالتعويض أبناء الطلاب بالأرقام نستطيع أن نحصل على قيمة D وتساوي 0.52 متر. نعوض بها في علاقة عزم الازدواج القوة 100 في المسافة العمودية التي حصلنا عليها منذ قليل، فنحصل على قيمة عزم الازدواج 52 نيوتن ضرب المتر. وهذا الدوران يكون في اتجاه عقارب الساعة، ولذلك تكون الإشارة سالبة، أي يصبح عزم الازدواج يساوي سالب 52 نيوتن ضرب المتر. وإلى هنا أبناء الطلاب انتهى درس اليوم، مع تمنياتنا لكم بالتوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.